البرنامج برعاية جيزي. يقدم لكم هذا البرنامج جيزي، مرحبا بالغد. بنت ولد، برنامج جميل يقدم لكم برعاية داف. مع بروند كل يوم بيبيش وبيبيشة مستعدين. هذا البرنامج برعاية ماما. شحال عزيزة يا ماما. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية سكور سيفيتال. سكور، حلاوة الدنيا. وقت الشطارة مع جامبو. يا نسرين، ما تقوليليش راكي طيبي وتشوفي في مسلسلات. هيه، نشتيهم ياسر. اما دوك نوري لك صاحبي واش هضر على الانسان اللي كيما انت. انا عندي واحد صاحبي ما تصحلوش كاع يشوف الماتش، دارهم غير المسلسلات. يا واش درتي؟ مسلسل جديد. عنده الحق ولا لا؟ لا. راه يزيد فيها شوي صاحبك، يظهر لي هو اللي يشتي المسلسلات. صح. وباه نبين له باللي انسان اللي كيما انا حادقات وشاطرات، اليوم ندير لكم الدوباره البسكريه. اوه الدوباره، وانا نوجدها بالطماطم وتوابلها. وحاجه تعرفني نحب نخترع في الطياب باه نزيد في البنه، كي نكون نغلي في الحميصه نزيد لها جومبو بقري. جومبو، هنا بديت نتشهى. حقا اسمعوا، وبدا المسلسل هاي نشوفه. جومبو يبين شطارتك. وقت الشطارة مع جامبو. سارة كي شابة، كي تكملي تشوفي روحك نوريك واحد فيديو. ولا شوف، ما قلتليش كاع كي شابة اليوم. شنو هذا؟ خاتمي. حبي يقول معاك تهلا في روحها، ما تهلاش في ديابها. راني معاك، ما علاقاش زين بالشطاره. شطارة ماشي غير في تزيان. شوف رمزي، راني حنطيب لك واحد الخبيزات تاع شوفلاغ. اخر طراز. المفيد انا عندي زوج حرفات باش ما ينفخش الشوفلاغ، انا نغليه بالقارص ومن بعد نعبزو ونزيد له المعدنوس والبيض، وباش نزيد له في البنه انا نفتت له جومبو دجاج ونقلاه. رمزي تعيش، اسكن خويا مهدي يجي ياكل. يا خلاص. انيسة، تجيش تاكلي معنا؟ دقيقة نحزق شعري ونجي. انتي هكذايا لو كان نتبعوها واش كيتش ناكلو. جامبو يبين شطارتك. هل ترغبين بتجربة جديدة على شعرك دون هم التلف؟ دوف يقول لم لا؟ لا تخافي، غيري مظهر شعرك دون هم التلف. نعم، سيكون هناك تكسر، انزعاج، شد وسحب، وحتى لعب بالألوان، لكن يمكنك دائما البدء من جديد وإعادة المحاولة، لأن مجموعة دوف للإصلاح المكثف الجديدة تحتوي على الكيراتين النشط الذي يغذي الشعر بعمق. قولي وداعا للتلف وغيري في مظهر شعرك وحافظي على جماله. مجموعة دوف الجديدة للإصلاح المكثف، حان وقت المرح. تلفاز ذكي جديد من برانت لبرامج أكثر تشويقاً. برانت، دائماً وفي أي وقت. ياسمين تخير ديما الأحسن. تحضر أطباق شهية تفتخر بها، لأنه فرحتها في رمضان كي ترحب بحبابها في وقت الفطور. في كل دار كاين الشاف يرحب بكم. كأي أم أريد أن تكون أسنان ابني أقوى وأقوى دائماً. سينيال مكافح التسوس الجديد بالمايكروكالسيوم الفعال ومركب البروفلوريد يقوي الأسنان على المدى الطويل. أسنان أقوى لمستقبل أفضل. وليدي شحال يحب يلعب البالون، كي يكمل اللعب ويجي جيعان ما يشبعو غير سباغيتي ماما. نهار فرحو قال عماتو ما إلا كسكس ماما. وليدي دار حالة في عرسو وصحابو الكل يفرحوا له، ونهار زدنا فرحنا له بملاك معلوم طمنتنا غير بسميت ماما. ملاك يا العميرة كبرت وصامت رمضان، درنا عليها سهرة، وهذيك الصامصة العزيزة فرينة ماما. أنا وعائلتي عمرنا ما نستغناو على ماما. شحال عزيزة يا ماما. سريع أسرع بفضل تركيبته Action Rapide. أومو للغسيل باليد يزيل البقعة الصعبة بسرعة باش يعطيك نظافة أكيدة. أومو Action Rapide، أسرع إزالة للبقع الصعبة عند أومو. دنيا حلوة كسكو، دنيا حلوة كسكو. دنيا حلوة كسكو. سكور حلاوة الدنيا، والآن اكتشفوا التشكيلة الجديدة لسكور سيفيتال. يا ديك connexion هادية التليفون تاعك هذا ماشي انايا، واش بيك مال les gens بيناتنا تشوفوا الماتش بعد la connexion. انت ثاني حبيبي، وكان من الاول خيرت 3G تاع جيزي، ما تخليكش حاصل وتشوف بها واش حبيت، وزيد في رمضان دوبلي لك 3G ديالك. اسمح لي حتى البولو. جيزي يضاعف كل عروض Speed 3G+، شكلوا نجمة 707 dièse. جيزي مرحبا بالغد. إنها يا سيادة الرئيس تتفاخر عليه وتقول، قل لسيادة الرئيس ماذا تقول؟ أنا هاو واش راك شايف في يدك؟ نشوف فيك من قبل تشوف هذه l'anniversaire. الله يفرح يوم عقلك يا سي محمد، لا اصبر علي، عييت من البكاء. اوه بيبيش بيبيش، صباح الخير صباح الخير صباح الخير. لا ما قدرتش خلاص راك حاب نقتل روحي ولا؟ جاه طراك هذاك مسكين قلبه. بلا سكان silence 03 03 30. يما يا يما دريحه شحال مليحة الله يبارك، منين جبتيها؟ شريتها على جالك بيبيش. اوه اوه لا لا لا. ولا هكذاك كانت قصفه قوية يا بيبي شان، وكان كانت عنده كان طريقه ممتازة. حضاري حضاري شلاتاي، انا شلاتاي حمزة بجغمه ممتازة من الجغمه. والله لا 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 يا الشيبس، لا يا الشيبس حبيت خويا مروان، لا انا نروح عند بيبيشا، بيبيشا كولي شوية شيبس ممتازة شوية. لا ما تقوليش هذا كاوكاو، نعم ياكل حبه كاوكاو، حبه pistache ممتازة، واحد يكتب لا من لوز لا. ايه جاكو يا جاكو صافي منا نهبطوا. وعلاش ماشي من la défense تعاود تولي tactique؟ L'attaque قلت. Parce que شهر كامل vacances في l'Espagne يزملوا لي كوكو دراهم. الحمد لله اللي عنده الدراهم لا يهضر معاك تفودو. الحمد لله اللي عنده دراهم ما يقدرش يفشش عليك. والله هكذا، والله علاش دير هكذا؟ انا والله عندها الحق، عندها كتاب كيهضر يدير هكا. اي يا يما كرشي، يا يما كرشي، يا يما يا يما راهي تقطع. تفكري زواجنا، تفكري زواجنا. يا يما يا يما واش دخل زواج؟ قلت لك كرشي راهي. مين بان مقبول؟ 27 جنيف، 24 شراقة، le 32. ما كاش 32. تعرف شحال طلب مني طبيب باش يدير لها l'opération؟ 60 مليون. 60 مليون بزاف يا صاحبي، بزاف بزاف 60 مليون يا. شفت يا خو la souffrance يا. اسمع خلينا نكمل. ضحكتني عليك تضحك، ما فيهاش ضحكه انت normalement. انا je préfère نروح الخدمة parce que انت ال moral تاعك هو يطيح، راكي طيحي لي في ال moral تاعي، راك هو يطيح الضو ال moral كلش. مازالك حابس حميده، سمح لي والو في الراس direct طلاق، يا ما نكملش ال domaine هذا الوقت اللي كاع. ما دار والو يا. بكري كانوا ينحوا الدرسه بالكلاب، دمومه تشرشر، الناس تعيط، الطابليه تاع ال dentiste كان شغل تاع ال boucher. جاب لي ربي مات في راسك. انا حوايجك كاع شربوا الماء. كاع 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 كاع. جات معاها بالك حتى الكلب قالوا كاع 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 كاع. سامي سامي يا بنات الجزائر يا اللي خليتو فكري حاير. طن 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 طررر. وطاح بدرج، وطاح بدرج. مروان مزيان. ماشي ما طاحش هذيك الطيحه، لا ما طيحه بديت نتكور. دوك نمرض بيبيشا، دوك نمرض. لا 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 لوجه الله اللي واش اي ما تحشميش انت. ديروا شوية زيارة الاقارب. شادكم ما تلاقيتوش؟ اما لا خبا هكذا تعيط. وشنو هذا؟ وشنو؟ وي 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 فرق. السيجار وين؟ السيجار وين؟ اخا رميتو فوق la nappe يا المهبول. ان شاء الله ان شاء الله. بصح على بالكم راهي تبريسي فيا دوكا ما غير كيما كانت خدمة. تكريبتها تكريبتها. tellement كانت تبع فيا tellement عيات هذاك النهار وهي راقده حتى اليوم. مشات بزاف جازت على تمراس، طلعت لالجي تونس غير تمشي تعاود. قلت لهم divorce انا تشوفي ومن بعد ديفورسينا. شتي ماما راهي تشوفي الدنيا. هذا واش تعرف انت غير تشوفي الدنيا. هذا هي كلمة زوج تشوفي الدنيا. يا les principes باش تشوفوا الدنيا. باش تشوف الدنيا يا. باش تشوف الدنيا، باش تشوف الدنيا. مرتك تخوص اكثر منك ها؟ هاي تريح منا نقصهم شوية. بسم الله. شوف انت عندك un complexe touristique. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بالله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. قعدت هكذا طلعت. اخويا social. اير هاي دخش. هاي نعاود. كاين عندنا قرض تعدد الزوجات. لا لا كنت نبدل زوجة. زوجة تبدل زوجة. ما كاينش قرض علي تحقروا مرتهم ولا بدل زوجة. قرض تعدد نديروها زعما انا جفنا هكذاك استانو استانو استن. اكشن. ما قلتليش بليت شعري بيبيشا. ايه صح في بنتك كاع هكذا بصح. راكم معروضين tournage بانا ديساج في اغبو. دور دوك تشوف كيما في التلفزيون تربح لي العيب. دور دور راك بهدلتني في حومتي. دور انتي باغية واحد يكون مبارد فاكر ديما لا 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 لا. يا احبس وحده. مساء الخير عليكم كل مشاهدينا الكرام، الناس اللي يحبونا ويحبوا بنت ولد surtout بيبيش وبيبيشة. ما جاتكش tu passes. S'ils doivent être allongés, il faudra qu'on soit comme ça. Action! واقيلا وليتي تكيفي بيبيشة je pense دخل تاعك هذا. Le thème est très varié, si vous voulez, mais c'est au fond tout ce qui se passe dans Bent Waled, c'est des faux problèmes. Ce ne sont pas des vrais problèmes. Un vrai problème, on doit l'approcher, on doit le traiter sérieusement. Un faux problème, il faut le traiter satiriquement et plus sérieusement. طاي مع بيبيشة طاراي ومع بيبيش طاراي انا هبني طاراي يا ما يدخلش بكري طاراي. بنت ولد ماهيش نتاعنا نحن، elle n'est plus le produit de notre fond ولا le produit تاع les Algériens. اذا عجبتهم ومازالوا يحبوا بنت ولد نحن ماناش نبخلوا عليهم. Cadre fixe, donc du coup c'est un plan séquence, et ça doit être parfait. Le cadre, ça doit être harmonieux par rapport aux acteurs, par rapport au décor. Il n'y a pas plus difficile que de faire des plans séquences. Déjà, la première des choses, il faut trouver la composition parfaite qui te permet de raconter toute la partie AD en un seul plan. Ce n'est pas une seule écriture, c'est presque 4 ou 5 écritures. عندك الكتابة الأولى، après يتلاقى مع les deux acteurs, on fait une lecture, eux ils proposent des trucs vraiment formidables. La troisième écriture, c'est voir avec Sami, le réalisateur, à venu à Tunis pour relire le scénario, encore une fois. Donc c'est la troisième écriture, et après c'est la lecture finale avec les deux acteurs. 6 8 6 8 6. Hop. Action. I live across the track, baby, and I know what it's like. Le projet Bint Oualed, je l'ai vécu depuis ses tout débuts. D'ailleurs, c'était ma première expérience professionnelle dans le domaine. Et à chaque fois, là, j'en suis à ma 5e saison de Bint Oualed. Il y a bien sûr une évolution, que ce soit au niveau du texte en lui-même ou encore l'équipe technique. Je compose par rapport au décor, à l'accessoire, au thème de l'épisode. La bibiche à folle, le rose, le bleu, la composition avec le jaune, le rose et tout. Et après validation avec monsieur Semi Faour. المكياج يعني نتاع البنات ديما ياخذ اكثر وقت من مكياج الاولاد، ولا يعني بعد ساعات يعني حاجات نغطيوها في وجه الاولاد، يعني كيف les cernes، كيف les boutons. C'est la séquence la plus bizarre اللي عشناها في كاع بنت ولد مع اللي زدنا. C'est une parodie تاع تيتانيك. C'est une séquence jamais تصورنا حاجه في الماء. برافو، ما تخافش. يا يما وين حبك البيشة؟ دارنا دارك، شبيك اليوم؟ نقولوا شبيك اليوم؟ مفتاح. ما تقوليش نسيت المفتاح في البيرو. مفتاح؟ لا لا لا، الفتحة هنا. Il faut garder un bon esprit d'équipe. On fait une comédie, donc faut pas laisser transparaître le stress. نتمنى تكون عجبتكم بنت ولد، هذه الخدمه اللي شفتوها خدمناها من قلبنا، وبالمناسبه نحيي كل الفريق اللي خدموا معنا بنت ولد. Je suis contente اللي عجبتكم، وان شاء الله pourquoi pas il y aura deuxième saison, enfin la troisième saison pardon, quatrième ou va. نقول لكم عيد سعيد، تعيدوا بالصحه والهنا، طول العمر ان شاء الله. بيبيش بيبيشة وتحلى المعيشة، ايه ماما ميا. وبيبيش بيبيشة وتحلى المعيشة، ايه ماما ميا. نسيت ما ندير السنتورة، دير السنتورة، ايه ماما ميا. دف تقف بيبيش بيبيشة تحلى المعيشة، ايه ماما ميا. شوف كيما راك، كيما راك إذا تعرف تغرد، خاطر واش راح نديرها؟ تك تك زين زيني وانا مولاه يا مروان شحال شباب. لا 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 لا، زين زيني وانا مولاه وبيبيش شحال شباب وهما. زين زيني وانا مولاه وبيبيش شحال شباب ويا ماما. حي يا حي، حي يا حي، هذا يا بيبيش يطلق لك الريش، قالوا على بابيش. حي يا حي، يا حي، يا حي، يا حي، يا حي، يا حي. دوني ما يوليش احي، قالوا ما يوليش، قال لي وما نجيش، عيط ما ريبونديش، هذا يا بيبيش. حي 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 باش تحلى المعيشة يكتبوا بالريشه، عيطوا له بيبيشه. حي حي حي. You're my river running high, run deep, run high, never break like I break mine. Oh, my river run high. Dimmi quando tu verrai. Dimmi quando, quando, quando. ثلاجة No Frost جديدة من براند من أجل احتفاظ أفضل. براند دائما وفي أي وقت. وليدي شحال يحب يلعب البالون، كي يكمل اللعب ويجي جيعان ما يشبعو غير سباغيتي ماما. نهار فرحو قال عماتو ما إلا كسكس ماما. وليدي دار حالة في عرسو وصحابو الكل يفرحوا له، ونهار زدنا فرحنا له بملاك معلوم طمنتنا غير بسميد ماما. ملاك يا العميرة كبرت وصامت رمضان، درنا عليها سهرة وهذيك الصامصة العزيزة فرينة ماما. أنا وعائلتي عمرنا ما نستغناو على ماما، شحال عزيزة يا ماما. قدم هذا البرنامج برعاية بنت ولد، برنامج جميل قدم لكم برعاية داف. مع براند كل يوم بيبيش وبيبيشة مستعدين. هذا البرنامج برعاية ماما. شحال عزيزة يا ماما. هذا البرنامج قدم لكم برعاية سكور سيفيتال. سكور حلاوة الدنيا. قدم لكم هذا البرنامج برعاية جيزي. جيزي مرحبا بالغد.